السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلكم، محل اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم خاوتي، كما قلت لكم عندي un kit complet. تبعوني نوريكم le kit تاع بيانو اللي كما قلت لكم في ال blanc، عندي في ال marron تاعو. تبعوني خاوتي، فيه bahut، فيه argenterie، وفيه table six chaises في ال géant. حاب يقول six chaises، هي normalement six chaises تجي في المتر و60، حنا هذه six chaises راهي في المتر و90 ولا حوالي 2 mètres maximum. حاجة باهيه كيما يقولوا. le kit لو كان نفصلوه كل حاجة بسومتها يسقام غالي، كيما هذا دير 3 مليون 800 وحده، هذه دير 9 مليون 800، كيما البيضاء اختها 9 مليون 800 deux portes. وعندنا الطابله اللي تسوى 13 مليون 800، حاجة باهيه وما شاء الله. حنا لو كنا نجملوهم complet يسقاموا لكم بالك واحد 37 ولا شحال. حنا ندير لهم kit complet ب 32 مليون 800 بالنقل لجميع الولايات. راح نعطيكم شوية تفسير كيما يقول لك، نفهمكم في le bahut كيف مخدوم. ال bahut اللي فيه 2 متر 20 في الطول تاعو، عندك les tiroirs برايه منزلقه لهنايا، هاي glissantes، deux portes كيما راكم تشوفوا من و deux portes bien sûr. من هنايا عندكم قاعدة زجاجيه من الفوق، سميناه piano bien sûr parce que في هذا ال motif تلقاه في الطابله ولا تلقاه في l'argenterie تاعو. نزيدو نروحو نشوفو l'argenterie تاعو اللي كيما وصفت لكم البيضاء، ثلاث دفات تاع زجاج. هاي ليك l'argenterie تاعو كيما راكم تشوفوا، حاجة باهيه، ثلاث دفات تاع زجاج، arrière فيها خلفية زجاجيه، وعندكم هنايا en bois، حاب يقول طاجيره en bois، و bien sûr وين تحطوا دوزانكم. نروحوا نشوفوا الطابله. طابله كيما راكم تشوفوا فيها باهيه باهيه بزاف. الطابله six chaises، حاجة في الخشين، toujours في الخشب بزاف. اللي حاب يدير كيما يقول لك collection للصالون تاعو، راه عندنا collection complète، طابله bahut plus argenterie، حاجة باهيه. السعر تاعها للطابله وحده 13 مليون 800، bien sûr المساعدة التخفيضات للمتابعين الاوفياء. ما عليكم غير نتوما تكثرونا من ال j'aime، abonnez معنا قد ما قدرتوا la famille تاعكم والجيران، خلي كما يقول لك توصل لجميع الولايات. نشكر كامل المتابعين خارج هذا ارض الوطن اللي راهم عايشين في اوروبا ولا في البلدان العربية. مرحبا بكم toujours في محلكم، محل اثاث الثقة. ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، سلام.